تبيها من الألوان ها؟ ولا تبيها من الشعرات ولا الفخامة ها؟ ما شاء الله ما شاء الله. يس ها؟ لا لا مو بالباب. الخزامة ما شاء الله اللون. طيب تعال نمشي. ترى كل شيء عجبني باب تراثي. ترى كل شيء في المطار ومسك في الباب. ترى والله جاهز. سم إرث هذا ما أقدر أغيره أنا. يا عمري أنت يا عمري أنت. شوف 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 طيران الرياض. طيران الرياض اللي هذا راح يكون غريبا حديث العالم. انت تعرف هذا الطيران غريبا بيكون عندك من الرياض مباشرة 100 وجهة حول العالم. شوفوا هذا اللونج بس من هذا. تعال تعال. انت لا انت سولف من بعيد سولف من بعيد. عشان زرزي اسمي في هذا امسكها امشي. ها يقول هنا في استرخاء مساج. اقول لكم هذا الطيران بيكسر العالم بيكسر العالم. مساج الخير. كنسل المره خلاص. لا السماجه شوي مو على طول السماجه شويه. لا تدر طيران. لا تلقط ابو الحين. لا تدر لمن؟ البصل اللي فيك مكفي. لا تلقط. لا تدر لمن؟ لطيران الرياض. تفضل تفضل. عندهم موز. عندهم ايش؟ تعال تعال. دي والله نتفتش لازم من اللي قلتها انا والله. عندهم موز. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. شوف حمص نبي حمص. ها شرط في حمص. تا لا والله خلاص من اليوم رايح. ترى يا جماعة الخير لا تحزن لنا لطيران الرياض. وإيش ذا يا جماعة؟ وإيش ذا الفخفخة؟ ها منطقة الهدوء. ما يخفف البصل يعدوني عندي انا. امش باقي نروح لنص ساعة. هذا إذا جيت قبل 4 ساعات وريح. امشي. شوف الفخامة ما شاء الله ما شاء الله. والله من افخم اللونجات اللي دخلتها بالعالم بصراحة. سم؟ اقول لك من افخم اللونجات اللي دخلتها بالعالم والله العظيم. والله اي والله من جد. شو يقول؟ يقول هواريو. ابعد عنها. يلا راح بقول لك انا وين. بس كمام. Second on the left, please. اوكي يا ابو وياك انا. ان شاء الله ما تكون وياي. راح يعني يمك. راح وش ذا الحلاوة. أنا أول ما دخلت الطيارة كنت أشوف الطيارة جميلة لكن الحين عرفت وش سر جمال. تجمل الطيارة. الله يطول عمرك. الطيارة هي طال عمرك عمرها أسبوعين بس. أي قاعد أشوف أنا شو الفخامة شيء خلاص ما نبي طيارات خاصة لأن أنا ما عمري شفت لا طيارة خاصة بهالفخامة وترى أريح حتى للشباب. ما دخلت اللاونج انت قاعة. عندهم هنا شغلات زي المرسيدس ما يحتاج تركب سماعات. هذه فيها سماعات. أقول لك اللاونج دخلنا قضينا على الحمص. لا خليك ما ارحم. تقدر تنزل ما نبي ننزل ما نبي.
لا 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 لا. هلا لك بعيد. مرحبا. Thank you, thank you. Yes. ايش قلت لها؟ Thank you, thank you. ثانك يو يعني شنو؟ يعني شكرا. ويل انجليز. شبشب. ها؟ عندهم شبشب. ايه شو اللي جاي؟ اللي جايك وين؟ تعال تعال يا عمري تعال. ايش لابس؟ ايش لابس انت؟ لابس بيجامه. انت اي شيء في الطياره ببلاش تلبسه؟ يا قال بتنام، قلت لهم قال نجيب لك بيجامه تنام. شلون تنام وانت مو بضايق؟ ايه اي جبالي شوف حتى عزك الله نعم جبالي جوا. نعال. ايه ايه بس مريحه والله. عوافي ان شاء الله. اسحب من هناك عاد ابوك ضايقني مش من هناك. ترى مو مرتاح، بس اهم شيء اي شيء يعني في الطياره يلبسه. يا عمي وانا اللي اشوفه مرتاح. شال بالي وجهه في رجعة الفوقيانة والله. والله العظيم. احمد الله احمد الله. الحمد لله. انا اعاني من الجو يا عمري، شلون؟ من الجو اعاني. ليش؟ تعال عندي تعال. عادل عادل العب العب. شخير بريحة بصل. الحين ياكل. سم سم. ايوه والطاقية. عدل العب ولد. روح. ايه هذه يقول لك دق زر انت الانقاذ. لا يا شيخ. طالبها عندنا الحاويه ذي. شوف لك حال الله يرحمه. شلها شلها شغلتنا شلها ما حد ينام شلها نام راح حاط سماعات وحاط دنيا كل شيء في الطيارة البسه بجايم كل شيء. روح روح ارقد. الطيار قبل شوي. يا أخي مصر دواء لكل الأوجاع، علاج نفسي رباني، مضاد حيوي ضد الكآبة. الله شوف معاي يقول الله